شوف، حنا جينا هنا باش نحققوا واحد النتيجه اللي هي انتصار 3 نقاط. كيف عرفتي المباراه؟ شفتي كيف مشات؟ شفتي يمكن حتى الاربيط شويه ما نقدرش نهضر عليه بالحق، كعرف هذا كيبقى في اللعبه. الجمهور ديالنا اثر علينا، الغياب ديال الجمهور ديالنا يعني نكذبش عليك صراحه كيعطينا واحد الدافع وواحد الشحنه معنويه، وكي كتحس به كتحس به. هو الستار ديال الفرقه، هو الدافع ديالنا الاول. اليوم صراحه ملي ما كانوش معانا كنا كنتمنوا يكونوا معانا، عارفين حنا كيدفعونا نحققوا نتائج ايجابيه. وما ما نكذبش عليك ما كناش نخسروا معاهم، لو كان الجمهور ديالنا اليوم في الملعب ما نخسروش المباراه، حتى غيزيد ويحمسونا يزيدوا الموتيفيو الدراري. برافو الدراري ديالنا صراحه، قدمنا مباراه كبيره. شفتي الشوط الثاني سيطرنا على مجريات اللقاء، درنا كل شيء في الكره، هجمنا ضيعنا فرص، استقبلنا جوج الاهداف اللي كيبقاو ضربات جزاء، ما استقبلناش اهداف في المباراه. هادشي الهزيمه ما هاد الحد الان ما عندنا ما نديرو، غنساوها غنركزو الماتش الجاي ديالنا عندنا السبت. برافو الدراري، برافو المدرب، برافو. عندنا اصابات، يكونوا الدراري ان شاء الله واجدين السيمانه الجايه. سفيان سعدين، سفيان الكزير ان شاء الله تاهما غيكونوا معنا، غيزيدوا يعطيو واحد الاضافه كبيره للفرقه. وكيف قلت لك ان شاء الله دابا المباراه الجايه هي اللي غادي تخلينا فيها في الشامبيونه ان شاء الله، ونحققوا واحد النتيجه ايجابيه ان شاء الله. الحديث ديال الحافله ما اثرش على اللاعبين شيئا ما؟ اشوف ما نتخباو في حتى شي حاجه. داك الشيء كيطرا هذا المغرب، انت كتعرف الشيء كيطرا، الافات كيوقع تقدر، هذا ما نتخباوش في هذا الشيء. كان ظروف، وصلنا معطلين يمكن 45 دقيقه باش وصلنا للتيران، خرجوا الدراري معطلين في ليشوفمون يمكن، ولكن دخلنا في الماتش مزيان من الاول. الدراري كانوا رجال، برافو عليهم من الاول، من الدقيقه الاولى مالغري استقبلنا واحد البيت وضربه جزاء، وهذا بالحق ما نزلناش يدينا. جا البيت الثاني وما نزلناش يدينا، حنا بيت كيبان لك ان فرقه صعيب تسجل علينا. ونقول لك حاجه، حنا مع الجمهور ديالنا صعيب نخسروا في التيران ديالنا هذا العام. هذه هي الميساج ديالي ان شاء الله للجمهور، يساندونا المباراه الجايه باش نحققوا واحد النتيجه اللي واحد 3 نقاط اللي ما عندناش بديل عليها ان شاء الله. وبهم هما ان شاء الله ما غاديش، كيف قلت لك صعيب نخسروا في تيراننا.